يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن. يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام بالعزم والإقدام بصحبة القرآن بصحبة القرآن. قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا يا قوم مصدر عزنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة في الله، إنني إذ أجتمع هنا في مركز الدعوة والإرشاد بدعاة فضلاء لأشعر في نفسي بأنني لم أمثل أمامهم إلا كتلميذ أستفيد من علمهم وتجاربهم وخبرتهم وممارستهم في ميدان الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. فلست هنا في مقام الإرشاد والتعليم، بل في مقام التعلم والاسترشاد. ولكن كل مسلم ينصح أخاه المسلم، والمسلمون إخوة يجتمعون على معاني الأخوة في الله، يتعاونون على البر والتقوى، فكل واحد منهم يأتي بما عنده من شيء، وبذلك يجمعون كل ما عندهم ثم يحتسبونه عند الله تبارك وتعالى. فنحن إذ اجتمعنا هنا في هذه القاعة الطيبة بمركز الدعوة والإرشاد مع العلماء، مع الدعاة الفضلاء العاملين إن شاء الله، فإننا قد جلسنا في جلسة علمية نتذاكر فيها ديننا الحنيف والدعوة إليه. إن ديننا يمتاز من بين الأديان الكثيرة بأنه دين الدعوة، ليس دينا قوميا ولا وطنيا ولا سلاليا، لا ينتسب إلى شخصية من الشخصيات ولا ينتسب إلى قبيلة من القبائل ولا إلى وطن من الأوطان. إذا كانت اليهودية تنتسب إلى يهوذا ابن يعقوب الأكبر، وإذا كانت المسيحية تنتسب إلى المسيح عليه الصلاة والسلام، فإن المسلمين لا ينتسبون إلى محمد صلى الله عليه وسلم بأن يسموا أنفسهم محمديين، إنما هم مسلمون. إذ قال له ربه أسلم، قال لإبراهيم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الدين عند الله الإسلام.
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فنحن مسلمون، وهذا يعني أن انتماءنا إلى عقيدة، إلى فكرة، إلى عمل، إلى تطبيق، أن انتماءنا إلى معنى الاستسلام لله رب العالمين، وهذا يجردنا من كل تبعية ومن كل خضوع لأي شخص آخر، فنحن خاضعون لله تبارك وتعالى، عبيد له تابعون لأوامره وأحكامه. ولقد روج المستشرقون مصطلح محمدنز، أرادوا أن يسموا المسلمين بهذا الاسم ويلقبوهم بهذا اللقب، ولكن الله تبارك وتعالى لم يسمنا محمديين، قال: هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فسمينا مسلمين، وبذلك فإنني أقول إن هذا الدين يمتاز عن كثير من الأديان الموجودة على وجه الأرض، أنه لا ينتمي إلى أي بشر، إنما ينتمي رأسا وأساسا إلى الله. فالديانة البرهمية والديانة البوذية والديانة اليهودية والديانة السيخية والديانة المسيحية والديانة الكونفوشيسية والديانة الزردشتية، وكم هناك من الديانات كلها تنتسب إلى صاحبها ومؤسسها أو إلى بعض من ينتمي إلى المؤسس الأول. فهذه ميزة كبرى يمتاز بها الإسلام عن غيره من الديانات. فنحن كمسلمين عندما نجتمع في مكان فإنما لا نريد إلا أن نعرف الإسلام، حتى لا يدور كلامنا إلا في مداره ونطاقه، ولا نخرج عنه في أي بحث من البحوث، ولا في أي خطاب من الخطابات، ولا في أي جهد من الجهود. والإسلام إنما هو كما تعرفون أيها الإخوة الفضلاء، هو الاستسلام الكامل لله تبارك وتعالى، لله ذاتا وصفاتا، والاستسلام لله بحيث إنه مرسل الرسل مبشرين ومنذرين ومنزل الكتب عليهم، وبأنه مرسل الملائكة وسائط بينه وبين أنبيائه، وبأنه قد خلق الإنسان وخلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وبأنه لم يخلق هذا الكون عبثا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، وأنه لم يخلق هذا الكائن البشري والكائن الجني إلا لعبادته. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن خلق هذا الكائن البشري والجني إنما تم لأجل أن يكون هناك عبادة الله الواحد القهار. يقول تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ولم يأت في هذه الأرض نبي إلا وقد خاطب قومه أول ما خاطبهم بالدعوة إلى الله وعبادته: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ولقد كانت هذه الدعوة التي قام بها الأنبياء والرسل في مختلف فترات العصور التي مضت على هذه الأرض، إنما كانت دعوتهم تنبثق من عبوديتهم لله تبارك وتعالى،
وكانت هذه الدعوة تؤثر أول ما تؤثر على المجتمع الجاهلي الوثني المشرك، فإذا به يثور على الأنبياء والرسل ويراهم أنهم قد خرجوا على تقاليده وطقوسه وعاداته وعقائده وسيادته، وأن هؤلاء بغاة خرجوا على دولتهم وعلى كل ما يملكون. فحيثما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أيها الناس قولوا لا إله إلا الله، لقد كانت هذه الكلمة بسيطة، وكانت كلمة رقيقة، وكانت كلمة حقة، ولكنها عادت عليهم بالإثارة الشديدة، فإذا بهم يسبونه سبا قبيحا ويرمونه بالحجارة ويفرشون أرضه بالأشواك. ما هذه الكلمة؟ ما مدلولها؟ ما معانيها؟ ما الحقيقة الكامنة وراءها؟ لماذا تثير هذه الكلمة هذه الطائفة؟ ماذا يريد محمد منهم غير أن يحكموا الله، وهم الذين يقولون بأن الله خلق السماوات والأرض؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. فإذا كان الله خالق هذا الكون وخالق السماوات والأرض، فلماذا لا يعبد هو؟ لماذا يعبد الآلهة من دون الله؟ لماذا يحكمون في أمورنا وشؤوننا؟ ألا له الخلق والأمر، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. لقد كانوا يعرفون من مدلول هذه الكلمة أنها ليست كلمة تقال باللسان، وليست هي عقيدة كامنة ساكنة في حشايا الإنسان، بل إن هذه العقيدة نار تتلظى على الجاهلية والشرك والوثنية وتقاليدها. ولذلك فإنهم ثاروا على الأنبياء والرسل. نوح عليه الصلاة والسلام عندما يقص قصته أمام ربه تبارك وتعالى فماذا يقول؟ إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. ولكن ماذا كانت النتيجة؟ قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. إذا رأيت إلى دعوة نوح عليه الصلاة والسلام فهي دعوة محببة ودودة طيبة كريمة. استغفروا ربكم. إيش في الاستغفار؟ استغفر الله استغفر الله، كلمة لطيفة كلمة رقيقة تأتي على اللسان سهلة ميسرة، ولكن ليست هذه الكلمة فقط قول العبد أستغفر الله أستغفر الله، بل إن هذه الكلمة تعني عودة هذا العبد إلى الله الواحد القهار، إلى عبادة الله، إلى تحكيم شريعة الله، إلى الائتمار بأمر الله، إلى الرجوع إلى سنة رسل الله وأنبياء الله، إلى اجتناب المحارم والنواهي، إلى إتيان الحلال وأداء الفرض والواجب. كانت كلمة بسيطة ولكن هذه الكلمة تشمل هذه المعاني كلها.
فنحن عندما نقول الإسلام فقد شاع عند الجماهير المسلمة أن لفظة الإسلام الآن لا تعني إلا انتماءك من حيث الوراثة إلى من كانوا مسلمين، فإذا ولدت في بيت مسلم فأنت مسلم، وإذا ولدت في بيت كافر فأنت كافر. وهذا خطأ من الأساس. الذي يولد في بيت الكافر مؤمن، والذي يولد في بيت المسلم مسلم أيضا. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: كل مولود يولد على الفطرة الإسلام، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. كما تنتج البهيمة بهيمة جدعاء بهيمة جمعاء هل تحسون فيها من جدعاء؟ فكل مولود سواء كان من مسيحي أو هندوسي أو بوذي أو يهودي هو مسلم، جاء بقلب سليم، جاء بلوحة خالية صافية لم يكتب عليها شيء، جاء من الله تبارك وتعالى بفطرة مستقيمة سليمة. ولكن أبويه الظالمين الفاسقين هما اللذان أثرا عليه فجعلاه غير ما كان. وهذا كما يحصل في بيت اليهودي يحصل في بيت المسلم القومي والوطني. يولد في بيته فيسمى ياسر وعمار وخبيب وخباب وبلال وكذا، ولكنه يتربى تربية الكفر، تربية الإلحاد، يتربى تربية النفاق، يتربى تربية لا عمل، يتربى هذه التربية فينشأ هذه النشأة ويكون شابا لا يأتي الصلوات ولا يحضر الجمعة والجماعات، لا يعرف الله ذاتا وصفاتا، لا يعرف الرسل وما هي صفاتهم وخصائصهم ومميزاتهم ودعوتهم ورسالتهم. هو مسلم، ولكن هو مسلم بالولادة، فكان مسلما عندما لم يكن هو قد بلغ الحلم، فلما بلغ الحلم وكلف من عند الله تبارك وتعالى بأن يعرف الحلال والحرام وأن يعرف العقيدة الإسلامية الصحيحة بتفاصيلها المطلوبة منه، عاد لا يعرف شيئا. والألوف المؤلفة بل مئات الآلاف من المسلمين في قارة آسيا وأوروبا وإفريقيا من هذا الطراز ممن هم قد ولدوا على الإسلام ولكن عادوا بعد ذلك إما كفرة أو فسقة أو منافقين أو بدون عمل، إسلام بدون عمل، مع أن الإسلام في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم كان إسلاما بدون عقيدة راسخة. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. أسلمنا أي في الظاهر استسلمنا وأطعنا الرسول وصلينا وصمنا وزكينا، ولكن هذه الصلاة صلاة المراءات، هذه الزكاة زكاة الخوف، نؤدي هذه الزكاة لأننا نخشى الحكم والسلطان. قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. فإذا الإيمان في الحقيقة في القلب والإسلام على الجوارح. ولقد جاء جبرائيل عليه الصلاة والسلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في صورة رجل لا يعرفه أهل المدينة. دخل على الرسول صلى الله عليه وسلم شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يعرفه منا أحد، حتى أسند ركبتيه إلى ركبتي النبي صلى الله عليه وسلم ووضع كفه على فخذيه ثم قال: يا محمد ما الإسلام؟ قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطعت إلى ذلك سبيلا. قال: صدقت.
يقول الصحابة فعجبنا له يسأله ويصدقه. ثم قال يا محمد ما الإيمان؟ قال أن تؤمن بالله تعالى وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. قال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال يا محمد ما الإحسان؟ قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فالإسلام كما جاء في هذا الحديث، ولا شك أن الحديث يفسر الحديث كما أن الآية تفسر الآية. وإذا ظفرنا بتفسير شيء في الأحاديث النبوية الشريفة فلا نحتاج إلى أن نرجع إلى القواميس والمعاجم، وإلى أن نرجع إلى ما قاله الخليل بن أحمد الفراهيدي والأصمعي وفلان وفلان. فالرسول صلى الله عليه وسلم فسر الإسلام هنا بالاستسلام لله تبارك وتعالى ظاهرا بالجوارح، وفسر الإيمان بيقين القلب، وذكر بعض أجزاء المؤمن به. فإذن المولود عندما يولد في أي بيت فإنما يولد بالإسلام، لأنه جاء مستسلما، ما له إرادة، ما له الآن همة. الله تبارك وتعالى تصرف فيه كيف يشاء، ولد من غير إرادته، صفر وأعطي ما أعطي من المواهب من عند الله تبارك وتعالى. ولكنه عندما ينضج وعيه ويكتمل شعوره ويصبح بالغا يكلف بعد ذلك بالعقيدة الإسلامية الصحيحة والعمل الإسلامي الصحيح. من هذه الناحية إذا رأينا عدد المسلمين، فالمسلمون في العالم الإسلامي اليوم لا يعدون إلا بالآلاف أو مئات الآلاف. المسلمون بمعنى الكلمة، المسلمون المستسلمون لله تبارك وتعالى ظاهرا وباطنا، عقيدة وعملا، قولا وسلوكا، تربية وتعليما. كم عددهم؟ حقيقة إن عددهم لقليل. وإذا عددنا الجميع فنقول إنهم غثاء كغثاء السيل. وغثاء السيل هل يكون إسلاما يا ترى؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يصفهم مسلمين ويصفهم غثاء السيل، فهل الإسلام أصبح غثاء السيل؟ كلا والله، الإسلام ليس غثاء السيل. الإسلام حقيقة، الإسلام أصالة، الإسلام رجوعا إلى حياة آدم ونوح وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وموسى وعيسى والأنبياء كلهم جميعا. فنحن أيها الإخوة الفضلاء عندما نتحدث في موضوع يتعلق بالإسلام لابد أن نستذكر هذه الحقيقة، لأنها كثيرا ما تغيب عن بالنا، فنصبح نتكلم كأن كلامنا عائم يسبح هكذا. فهذا الموضوع الذي اخترناه اليوم وهو دور الداعية الإسلامي أو الداعية المسلم في الحقيقة، لأن لفظ الإسلامي أصبح كذلك الآن يستعمل للتفريق بين من هو مسلم غير إسلامي وبين من هو مسلم إسلامي. إن ذلك لمن العجب العجاب، وكل ذلك جاء من الغرب. إسلاميزيشن يعني أسلمة الشخص مسلم ولكن يحتاج إلى الأسلمة. فإذا أسلم بهذا المصطلح الجديد الغربي المستعرب فقد أصبح إسلاميا، أي مسلما مولودا على الإسلام، ينتمي للإسلام ويحكم الإسلام في الحقيقة أو يبتغي تحكيمه. وإلا فإن ربنا تبارك وتعالى لم يصفنا بالإسلاميين، نحن مسلمون بصيغة الفاعل، فاعلون، لسنا منتسبين فقط لأن الياء ياء النسبة، فإذا قيل إسلامي أي نسبة إلى الإسلام.
ولكن المسلم هو الفاعل، هو العامل، هو القائل، هو المربي، هو الناشئ على تربية إسلامية. فدور الداعية المسلم، والمسلم داعية، والمسيحي داعية، والهندوسي داعية، والبوذي داعية، كلهم دعاة لدياناتهم ولما يعتقدونه. ولكن الداعية المسلم كيف ينبغي أن يكون؟ وما هو دوره؟ أما الداعية لابد إذن أن نعرفه أولا من هو الذي يسمى داعية. نعرف أن الداعي هو كل من يدعو إلى شيء، إلى جهة، إلى عمل، إلى شخص، إلى أي أمر كان، الذي ينادي الآخر، الذي يخاطب الآخر، الذي يعلم الآخر، الذي يثقف الآخر، الذي يبشر بشيء، هذا داعي. وإذا قلنا داعية فمعنى ذلك الداعي الكبير، الداعي الفعال، المتحرك النشيط، لأن التاء هنا للمبالغة. وأصبحت هذه الكلمة تستعمل لكل شخص سواء كان قاعدا أو ناعسا أو نائما، فكلهم دعاة إلى الله تبارك وتعالى. هكذا مثلما أن المسلمين جميعا مسلمون وإن كانوا منفكين عن الإسلام عملا وتطبيقا، أصبحت الكلمات هكذا تقال بدون فهم وبدون وعي. الداعي المسلم يقول الله تبارك وتعالى عنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. نستطيع أن نقول إن هذه الآية الكريمة لتعطينا صورة صادقة كاملة الوصف للداعي المسلم الذي يدعو إلى الله. ولا بد أن نجعل هذه الآية الكريمة عنوانا لنا ونبراسا لموضوعنا نستهديه. فالله تبارك وتعالى يذكر هنا أولا أن الأحسن عند الله والأكرم عند الله والأحب عند الله والأجمل والأطيب عند الله من جميع الكائنات البشرية هو ذلك الفرد المسلم الذي آمن بالله ربا وآمن بالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا، ثم نشط وتحرك لدعوة الناس كلهم إلى ذلك. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فرسول الله صلى الله عليه وسلم لم يرسل للعرب ولا للجزيرة العربية، إنما أرسل للناس جميعا وللناس كافة في كافة أقطار الأرض. فالذي آمن بذلك كيف يمكن أن يهدأ له بال وأن يقر له قرار ما لم تبلغ هذه الدعوة إلى جميع القارات؟ آمن بهذه الفكرة، آمن بأن الله رب العالمين، لا رب سلالة يهودية ولا سلالة عربية ولا آرية، إنما هو رب الجميع، رب البراهمة ورب اليهود ورب العرب ورب الطبقات المنبوذة التي سميت هكذا ظلما وعدوانا، إنما هو ربهم جميعا. فالذي آمن بالله تبارك وتعالى ربا بهذه الصفة وهذا الشمول كيف يستطيع أن يجلس في بيته وألا يبلغ هذه الربوبية لله تبارك وتعالى إلى الناس جميعا ويقول لهم أيها الناس تعالوا
إلى رب العالمين الذي خلقكم فسواكم وهداكم ونصركم، الذي آمن بالرسول محمد صلى الله عليه وسلم وأن رسالته شاملة خالدة. كيف يستطيع أن يحصر هذه الدعوة في منطقة معينة وفي ناس معينين؟ إذن لابد أن يتحرك لهذه الدعوة وأن ينشط لها وأن يهب لها كل قواه وكل صلاحياته وكل ماله وكل نفيس وغاله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. لقد أصبحنا الآن نقول ومن أحسن قولا من المحاضر الفلاني، ومن أحسن قولا من السياسي الفلاني والخطيب الفلاني. كلا، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. عند الله ليس هناك من هو أحسن من الداعي، لأن الأنبياء والرسل الذين هم أصفياء الله تبارك وتعالى والذين هم عباد الله عز وجل الأبرار المتقون الذين قد اصطفاهم الله تبارك وتعالى لنجواه ولإنزال الكتب عليهم، أبرز صفاتهم أنهم دعاة. أبرز صفاتهم أنهم دعاة. ما قام نبي إلا بالدعوة. النبي لا يأتي بالفلسفة ولا بالأفكار الغامضة ولا يأتي بما يحير الألباب. هذا دأب الفلاسفة الذين لا يعرفون العمل ولا التطبيق. هذا دأب المناطقة الذين يدورون في فلكهم ولا يهتدون إلى الله سبيلا. أما الأنبياء والرسل فلا يبعثون إلا لأن يقوموا بالدعوة إلى الله تبارك وتعالى. هذا كل همهم، هذا دأبهم وديدنهم، هذا منتهى جهدهم، هذا هو القطب الذي يدورون حوله. إذن أبرز صفات الأنبياء والرسل الدعوة إلى الله. وإذن هل يمكن أن يكون هناك في هذه الأرض أحسن إلى الله عز وجل من الداعي إليه؟ كلا والله. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى عبد محبوب لله، ينظر إلى الله عز وجل بنظرته الرحيمة المشفقة، لأنه يتحدث عن من؟ يتحدث عن الله. إذا كان الله تبارك وتعالى ينظر بنظر الرحمة والرأفة على أولئك العباد الذين يجلسون في مجلس يذكرون الله تبارك وتعالى، ما قعد قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله تعالى في من عنده، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فإذا كانت هذه الجلسة الطيبة تحف بها الملائكة وتنزل عليها السكينة وتغشاها الرحمة، ثم يذكرها الله عز وجل في السماوات العلى، فكيف ذلك الداعي الذي يقوم في المجتمع الجاهلي الذي قد كفر بالله، جحد آيات الله، نسي الله فأنساه الله نفسه، هذا يذهب فيذكرهم بالله؟ لماذا لا يحبه الله تبارك وتعالى عند ذلك؟ لماذا لا يستحسنه الله، لا يستطيبه الله؟ عبد طيب، عبد حسن، عبد كريم، عبد مخلص، عبد وفي، عبد قد وفى بما وعد. فقال ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. السمة الثانية للداعي إلى الله، أي نعم، قبل أن آتي إلى السمة الثانية أريد أن أركز على النقطة الأولى أيضا، وهي نقطة الدعوة إلى الله. وهذه النقطة كذلك تحتاج منا إلى وقفة، فإن كثيرا من الدعوات أصبحت في أيامنا هذه إلى أسماء معينة، إلى شخصيات معينة، إلى حركات ومنظمات معينة. أصبح الناس لا يدعون إلى الله، بل أصبحوا يدعون إلى أنفسهم بطريق أو آخر. يدعون إلى الجماعات، يدعون إلى الحركات، يدعون إلى المنظمات، ويقولون ندعو إلى الله، وفي النفس شيطان يوسوس لهم أن هذه الدعوة إلى النفس.
وهذا كيف يعرف؟ يعرف بأنه إذا كان من الجماعة الفلانية فإن أصحاب الجماعة الأخرى لا يحبونه، لا يأتون إليه، لا يزورونه، لا يرونه أخا لهم في الله. كيف هذا؟ هذا مسلم وهذا مسلم وكلهم إخوة مؤمنون، وأنت توالي هذا المسلم وتخالف هذا المسلم وتعاديه. إذن معنى ذلك أن دعوتك ليست إلى الله، إن دعوتك إلى جماعتك المشركة هذه. هذا نوع من أنواع الشرك، هذا نوع من أنواع الشرك بدأ حديثا. لقد كانت الشخصيات هي التي تحل محل الجماعات في السابق، فأصبح الآن الجماعات والحركات والمنظمات والمؤسسات أحيانا تصبح آلهة من دون الله والعياذ بالله. يكون كل التركيز على العضوية في المؤسسة الفلانية، كل التركيز على هذا، وهذا ليس داعيا إلى الله. هذا مثل الداعي إلى القومية والعنصرية والوطنية. إذن اختلفت الأسماء واتحد المقصود. إذا كان محمد صلى الله عليه وسلم يدعو العرب والعجم إلى الله، لا يفرق بين العرب ولا العجم ولا المكاويين ولا المدنيين، كلهم أمة واحدة، ربهم واحد، رسولهم الخاتم واحد، جاء إليهم بهذه الدعوة الأخيرة الخالدة فيدعوهم إلى الله. فالسمة الأولى للداعي إلى الله الدعوة إلى الله، لا الدعوة إلى أي شيء آخر. يمكن أن يثار هنا سؤال: إن هذا العصر عصر المنظمات والمؤسسات والجماعات والجمعيات وهي عاملة بالخير، فإذا هل تترك هذه الجماعات والمنظمات كلها وتغلق أبوابها؟ لا، لابد أن تبقى هذه الجماعات والحركات كما كانت فيما قبل. الشخصيات، أبو بكر عندما كان يخرج في مكة المكرمة ويدعو بعض الناس إلى الله لم يكن يدعوهم إلى نفسه، لم يكن يدعوهم إلى الاعتراف بشخصيته ولا إلى أن يدوروا في فلكه، إنما كان يدعوهم إلى الإيمان بالرسول بمحمد صلى الله عليه وسلم أنه رسول، وإلى الإيمان بالله تبارك وتعالى ربا وخالقا وهاديا. وكان عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وجميع الصحابة رضي الله عنهم يقومون بالدعوة، الدعوة إلى الله، لا إلى قبائلهم، لا إلى بني تيم ولا إلى بني عدي ولا إلى بني هاشم. كان يمكنهم ذلك لو فعلوا، ولكنهم كانوا يعرفون أن الدعوة إلى الله، وإذا أدخلنا في هذه الدعوة عملا من عند أنفسنا ونية أخرى فهي مرفوضة. من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه، لا نقبل هذا العمل إذا كان فيه شيء من الشرك. حتى الرياء، إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. استغفر الله رب العالمين. هذا إذا كان في المصلين، فكيف بالدعاة؟ قد يكون الداعي منافقا أيضا، يأتي إلى مكان الدعوة، إلى مقام الخطاب، يأتي للمراءات، يأتي لإرضاء الكبير، يأتي لإرضاء المؤسس، أو يأتي لإرضاء فلان وفلان، يأتي كسلان، ليس نشيطا، ليس مهتما، ليس حزينا، لا ينفق من عند نفسه شيئا، يأتي هكذا كسلان غير نشيط، يراعي في قلبه شيء آخر. قد يكون في قلبه نية الفلوس فقط، ما يريد إلا هذا. لو انقطعت الفلوس انقطعت الدعوة. هذه ليست دعوة إلى الله، هذه دعوة مصطنعة، دعوة صناعية، ليست دعوة أصيلة، بل تسامحون فنقول إنها دعاية وليست بدعوة. وإن هناك فرقا عظيما بين الدعوة والدعاية. الدعوة تنبثق من القلب المحترق، القلب الذي يشتعل نارا على الآلهة من دون الله،
على جميع مظاهر الفسق والفسوق والفجور. هذا القلب المحترق الذي قد لا يترك الإنسان ينام بالراحة أو يأكل بالراحة هو الذي يدفع المؤمن فيقول له: قم يا أيها المؤمن، قم وادع الناس إلى الله، قم ولا تنم، قم وأنفق في سبيل الله. وعندما يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. أيها الإخوة المسلمون، فرق عظيم بين الدعوة والدعاية، ولا أريد هذا الفرق من الناحية اللغوية، فإن الدعاية والدعوة من الناحية اللغوية بمعنى واحد، ولكن من الناحية الاصطلاحية العرفية في هذه الأيام فالدعاية إنما تكون بقصد تحسين سمعة شخص أو مؤسسة من المؤسسات، يراد بها السمعة الطيبة والشهرة والاسم وذيوع الصيت والتظاهر بأننا قد فعلنا وعملنا وأنتجنا والملفات وكذا إلى آخر ما هنالك. وأما الدعوة إلى الله فإن الدعوة إلى الله تبارك وتعالى تكون كدعوة الأنبياء والرسل، دعوة لا يرجون عليها شيئا من الناس، لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الله، دعوة يمليها قلب المؤمن الصادق المخلص الوفي لله تبارك وتعالى، فهو وإن لم يملك شيء إلا اللسان الألكن يقول به ولو كلمة صغيرة، لا يحتاج إلى الخطابة، لا يحتاج إلى أن يكون أديبا أو شاعرا، لا يحتاج إلى أن يكون عالما جليلا، إلى أن يكون قد ملأ عقله وفكره وذهنه بآلاف من الكتب، كلا، إنما يحتاج إلى حرقة ولوعة في القلب، يحتاج إلى أن يتعلم علما شريفا ثم يتقدم بتبليغ هذا العلم إلى الناس. فالسمة الثانية العمل الصالح، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. هذه السمة الثالثة أن يكون الداعي واثقا بدعوته، ليس مترددا ولا مذبذبين بين هؤلاء وهؤلاء، لا إله مذبذبين بين ذلك، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، لا يكون مذبذبا ولا مترددا ولا شاكا، بل يكون واثقا كأنه يرى الجنة والنار رؤية عين، كأنه يرى أمامه الحريق. وإذا كان والعياذ بالله اشتعل الحريق في بيت فهل يحتاج الناس إلى خطابة وإلى لسان ذلق طليق؟ هل نقول نستعد مهلا مهلا يا شيخ، نعم اشتعل الحريق ولكن أنا أحتاج إلى أن أتعلم النحو والصرف والبلاغة والبديع والمعاني والبيان حتى أركب جملة بليغة فأؤثر بهذه الجملة في الناس وأخاطبهم فأقول أيها السادة أيها العلماء الأجلة لقد اشتعل الحريق في بيتنا فتفضلوا مساعدين مشكورين. إيش هذه البهلوانية وهذه المسرحية؟ اشتعل الحريق
فالطفل والصبي والعاقل والبالغ والمرأة والذكر كلهم يتقدمون فيصرخون. ولذلك فإن هنالك فرقا عظيما بين النائحة والثكلى. النائحة تنوح بالأجرة، وأما الثكلى فهي الوالهة الولوعة الحزينة المسكينة. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى مسكين حزين يحزن على ما يرى. لعلك باخع نفسك على ألا يكونوا مؤمنين. قلبه كأنه يتفتت يتصدع مما يرى، لا يستطيع أن يأكل هنيئا مريئا. يأكل وهو حزين، يشرب وهو حزين، ينام وهو حزين، لأن النوم طبيعة بشرية، ولكن الحزن لا يفارقه، متواصل الأحزان دائم الفكرة، كما وصفه بعض الصحابة وصفوا الرسول صلى الله عليه وسلم. فالمسلم الداعي إلى الله تبارك وتعالى إنما يعتز بدينه ويثق بهذا الدين، وأن النصر له من عند الله، وأنه الحق المبين، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن العرض على الله حق، وأن الأعمال وعرضها حق. هو يوقن بهذا إيقانا وإيمانا مثل ما يؤمن بإضاءة هذه اللمبات، بل أكثر وأكثر وأشد وأشد. والذين آمنوا أشد حبا لله، يحبون الله تبارك وتعالى لأجل إيمانهم ولأنهم يعرفون أن الله يستحق الحب والعبادة، فيتوجهون إليه بالحب والعبادة. وقال إنني من المسلمين، أنا مسلم لله، أنا مستسلم لله، أنا خاضع لله، أنا حنيف متوجه إلى الله، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هكذا المسلم يعتز بدينه، يعتز بكرامته، يعتز بعقيدته، ويعرف أن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين. فهذه السمة الثالثة. ثم بعد ذكر هذه السمات الأساسية الشخصية الذاتية التي لا يمكن أن يكون الداعي داعيا إلى الله تبارك وتعالى بدونها، ذكر بعض شؤون الدعوة وكيف تدار أمورها. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن. الدعوة إلى الله تبارك وتعالى ليست فتوى تصدر، الدعوة إلى الله تبارك وتعالى ليست قضاء يقضى به، لكل شيء دور ومجاله. القضاة لهم دور، المفتون لهم دور، الفقهاء لهم دور، ولكن الداعي إلى الله تبارك وتعالى إنما يكون أول ما يكون داعيا إلى الله يجمع شمل الأمة، لا يفرق بينهم، فلا يقع في أول وهلة في التفريق بين الناس أن هذا كذا وهذا كذا وهذا كذا. لا يكون هو مشددا ولا معنفا، بل يكون ميسرا غير معسر. بعث الرسول صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل وعلي بن أبي طالب فقال: بشرا ولا تنفرا، ويسرا ولا تعسرا، واتفقا ولا تختلفا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى إنما يتحمل كثيرا من المسؤوليات على نفسه، ويصبر على كل ما يسمع، يصبر على الأذى، يصبر على السب، يصبر على الرمي بالحجارة، يصبر على قطع المال وقطع الرزق، يصبر على كل ذلك، لأنه هو قد باع نفسه من الله تبارك وتعالى. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. اشترى الجنة من الله، وإذا اشترى الجنة من الله تبارك وتعالى وقد أعطى
بذل هذه الجنة ماله ونفسه وكل ما يملك، فماذا بقي له الآن؟ لم يبق له شيء. فلا يطالب بالمال من الناس ولا يطالب بالجاه من الناس، لا يريد الجاه ولا يريد المنصب ولا يريد القيادة ولا السيادة ولا الولاية، إنما يريد فقط أن يكون داعيا إلى الله بالحسنى. لا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع الشر بالخير، ادفع السيئة بالحسنة، ادفع السب بالدعاء. لا تقابل السب بالسب، بل خذ بالصفح والعفو. فإذا أخذت بذلك فإنك قد أخذت بعزائم الأمور. فقد أوصى لقمان ابنه بذلك، أن يأخذ بالعفو والصفح ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويصبر على ما أصابه. إن هذا من عزم الأمور، إن ذلك من عزم الأمور. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى لا يريد المكيدة ولا الشر بأي إنسان، وإذا أراد ذلك أو فعل ذلك فليس هو داعيا إلى الله. يمكن أن يكون محاربا أو مقاتلا، فللقتال دوره ومجاله، وللحرب دورها ومجالها، والحرب خدعة، ولكن الدعوة ليست بخدعة. إذن الداعي إلى الله تبارك وتعالى سمته الرابعة أنه عندما يتقدم بدعوته إلى الناس فإنه يتقدم بالحسنى دائما، يتقدم بوجه الخير وعمل الخير وفعل الخير وعاطفة الخير، لا يحمل إلا مشعل الخير أمام الناس، ليس عنده شر إطلاقا في الدعوة. ولا بد أن نفرق هنا بين الدعوة وبين الجهاد والقتال. كثير من الناس يخلطون بين الدعوة وبين الجهاد والقتال والقضاء والفتوى، فتصبح الدعوة عندهم أمرا مربكا. يخرجون دعاة إلى الله تبارك وتعالى فإذا بهم يرجعون مفتين قد أفتوا بكذا وكذا، وإذا بهم قضاة يحكمون على الناس بأن فلانا كافر وبأن فلانا بالاسم فاسق فاجر وكذا. هذا ما يجوز إطلاقا، وهذا من قلة فهم الدعوة. الرسول صلى الله عليه وسلم عندما كان في مكة المكرمة كان داعيا إلى الله في الحق، وكان في المدينة المنورة داعيا إلى الله ومجاهدا ومقاتلا ومؤسسا للمدنية والحضارة والدولة والحكومة. ولكن عندما كان هو في مكة المكرمة يصبر على أذى الناس ويقول للناس كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. لا قتال، لا ضرب ولا محاربة ولا سباب ولا شيء، بس قولوا حسنى، قولوا للناس حسنى وأقيموا الصلاة. بشروا الناس بالخير وأنذروا الناس بالشر، ولكن لا تقعوا إطلاقا في المهاترات، ولا تقعوا فيما لا يجلب إلا الشر، ابتعدوا عنه تماما. فإذا لا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. هذا ما قاله الله تبارك وتعالى، وهذه هي نتيجة الدعوة إلى الله بالحسنى. فلو عامل الإنسان بهذه المعاملة وأخذ بهذه الطريقة الحسنى فإن أعداءه الألداء يعودون أصدقاء حميمين. وهذا ما حصل مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أصحابه الميامين رضي الله عنهم أجمعين. ولقد أصبح داعين اليوم يدعو فإذا به كأنه يثير الناس عليه، وكأنه يأتي بالمشاكل الجديدة، فبدلا من أن يكون محبوبا وأن يكون الناس له أصدقاء إنما يصبح بغيضا إليهم بعيدا عنهم، لأنه يخلط بين دعوته وبين أمور أخرى. فهو إذا كان فقط توفر على الدعوة فينبغي أن لا يخلط بدعوته شيء. أما إذا كان تصدر للفتوى أو تصدر للقضاء أو تصدر للإمارة أو الولاية أو كذا فهذا أمر آخر، فله حكم آخر. لكن مهما كلف مهمة الدعوة فقط ولم يكلف مهمة أخرى فينبغي أن يقتصر على هذه المهمة. لا تستوي الحسنة ولا السيئة،
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك هذا الأذان قريب في مسجد قريب في مسجد قريب. نعم. الله والفضيلة وعسى القوم محمود وعطل شفاعته إنك لا تخلف الميعاد. إذن أيها الإخوة والأحباب، إن السمة الرابعة للداعي إلى الله تبارك وتعالى هي سمة أنه يخاطب الناس بالحسنى ويعاملهم بالحسنى ويدعو الناس بالحسنى إلى الله تبارك وتعالى. ولا نريد أن نفيض في شرح كلمة الحسنى أو الأحسن، لأن هذه الكلمة والحمد لله معلومة وهي واضحة وبسيطة. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وما يلقاها صيغة المجهول، هذا توفيق من الله، موهبة من الله. ولا شك أن الإنسان له كسب، هو ينوي ويتمنى ويرجو من الله تبارك وتعالى الخير والهداية والرشاد، ويقتدي بسيدنا موسى عليه الصلاة والسلام لما أمره الرب تبارك وتعالى أن يذهب إلى فرعون إنه طغى، قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هكذا يتوجه إلى الله تبارك وتعالى بأن يشرح صدره. ليست الدعوة هكذا مهمة عادية يأخذها كل من يشاء ويقوم على المنبر كل من يشاء. لابد أن يتوجه إلى الله أولا، أن يصلي لله عز وجل صلاة الحاجة أو يدعو دعاء الحاجة، أن يتوجه إلى الله. ولقد جاء في الحديث الشريف أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. وهل هناك أمر أمر من الدعوة إلى الله في هذا المجتمع الجاهلي البعيد؟ إنه أمر شديد، يحتاج كذلك إلى إعداد مزيد، يحتاج إلى ربط النفس مع الله تبارك وتعالى، وأن يتوجه العبد إلى الله بقلبه وقالبه، وأن يطلب من الله العون والنصرة والمدد، وأن يقول للرب عز وجل في نجواه له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري أنت الميسر، أنت الميسر وأنت الذي تشرح الصدر، واحلل عقدة من لساني فلا أستطيع أن أتعلم الطلاقة من البلاغة من الكتب الميسرة المقررة، لا، إنما أنت الله، أنت الذي تشرح الصدر، وأنت الذي تطلق اللسان، وأنت الذي تعطي القدرة. إذن يا ربنا اشرح صدورنا وامنحنا من رحمتك وبركتك وفضلك. ثم يتوجه عند ذلك ينصره الله تبارك وتعالى نصرا مؤزرا. فقال وما يلقاها، وهذه التلقية تشير إلى هذا المعنى ومعان أخرى كثيرة، إلا الذين صبروا. فالدعوة الإسلامية تحتاج إلى صبر شديد، لأنه بدون الصبر ما يمكن القيام بالدعوة. الصبر أحيانا على الجوع، على المسغبة، الصبر على معايشة الناس الفقراء، الصبر على الجلوس على الأرض العارية، على الالتحاف بالسماء وافتراش الأرض العراء، الصبر على أشياء كثيرة. ثم الصبر بصفة خاصة على الكلام الشديد والسب القبيح، وهذا ما لا يصبر عليه الإنسان. جراحات السنان لها التئام ولا يلتام ما جرح اللسان، فكلما سمع كلمة نابية أراد أن يكيل الصاع بالصاعين، فإذا ينتهي من الدعوة. خلاص ليس الآن عمله عمل الدعوة، أصبح الآن هو رجلا آخر، رجلا يصارع ويلاكم. ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. فالذي يملك نفسه عند الغضب ويتوجه إلى الله تبارك وتعالى
بطلب النصرة والتأييد منه، ثم يتوجه إلى خلق الله عز وجل بدعائهم بالحسنى إلى الله تبارك وتعالى، لا يريد منهم جزاء ولا شكورا، لا يريد منهم أجرا ولا مالا، كيف لا يقبل الناس عليه بعد ذلك عندما يرون منه هذا الإخلاص وهذا الوفاء؟ لابد أنهم بعد يوم، يومين، شهر أو شهرين، سنة أو سنتين، لابد في يوم من الأيام أنهم يرجعون إلى هذا الداعي، فأنهم إذا كانوا غير مسلمين يسلمون على يديه، أو إذا كانوا مسلمين ضعيف الإيمان يقوى إيمانهم إن شاء الله. فهذا الدعوة الإسلامية تحتاج إلى الصبر، وهذه السمة الخامسة. والصابر هو الذي سمي في القرآن ووصف بأنه ذو حظ عظيم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. إذن صاحب الحظ العظيم هو الصابر على مشاكل الدعوة وعقباتها وبعورة طريقها. ثم بقي الأمر الأخير، وهو أنه استكمل هذه الشروط واستكمل هذه الصفات، ولكن الشيطان لا يترك له سبيلا. لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. وحتى إن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أيضا: معي شيطان ولكنه أسلم، استسلم، أسلم، دخل الإسلام، أسلم منه أي أكون محفوظا منه، كل ذلك مما قاله شراح الحديث. فإذا هذا الشيطان الذي يوسوس في صدور الناس لا بد إذن أن ينظر إليه نظر حذر، وأن يكون الإنسان يراعي الحيطة البالغة، فيحتسب ويحاسب نفسه، ينظر دائما إلى النفس قبل أن ينظر إلى الناس. هل أنا أخاطب الناس أو أخاطب نفسي أولا؟ أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟ فأنا قبل أن آمر الناس لابد أن آمر نفسي. يا نفس اتق الله، يا نفس تنزهي مما أنت فيه. فلا بد أن يخاطب الإنسان نفسه أولا، وأن يتعرف على دروب النفس ومسالك الشيطان منها. إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. فإذا كان الإنسان داعيا إلى الله تبارك وتعالى بالمعنى العرفي الشائع، ولكنه والعياذ بالله ابتلي بالمعاصي، عندما يخلو يعمل ما لا يليق بشأنه، قد يغيب عن الصلوات، قد يتأخر عن أداء الفرائض، قد يتأخر عن أداء كثير من الواجبات، يستقرض من شخص ثم لا يؤديه هذا القرض، قد تكون عليه ديون وهو مماطل، قد يكون يغتاب الناس في مجلسه، يقع في عرض الناس، يجلس فيطيب له الكلام في الناس ولا يهتم بنفسه، وفيها الخبث والدناءة. يهتم بالناس، ينظر إلى أمراض الناس وإلى عيوب الناس. فكيف يمكن أن يكون هذا داعيا إلى الله تبارك وتعالى ونفسه خالية من مكارم الدعوة الإسلامية؟ فإذا وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. لا بد أن تكون دائما عائذا بالله، لا تنظر إلى نفسك ولا إلى مهارتك ولا إلى خبرتك ولا إلى ممارستك ولا إلى ثقافتك ولا إلى كتبك ولا إلى تعليمك ولا إلى جهتك الجهة التي أرسلتك. كلا والله، انظر إلى الله تبارك وتعالى واعبد الله كأنك تراه. والدعوة إلى الله عبادة، فادع إلى الله كأنك ترى الله قد أرسلك داعيا، قد ابتعثك داعيا. فإذا كان ربعي بن عامر يقول في مجلس رستم: ابتعثنا الله تبارك وتعالى لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. فهذا كذلك لا بد للداعي أن يرجع إليه وأن يتمسك بهذا المبدأ. هذا ما يتعلق
بصفات الداعي إلى الله تبارك وتعالى. وهنا أرجع للفقرة الأخيرة من العنوان، وهو دوره في المجتمع المعاصر. وأعلق على هذا الجزء تعليقا يسيرا بسيطا، لأننا بعدما عرفنا الداعي إلى الله تبارك وتعالى وعرفنا صفاته ومميزاته، لم يبق لنا إلا أن نعرف كيف يستطيع أن يؤثر في مجتمعه وما هو دوره فيه. والتأثير في المجتمع لا يمكن إلا بعدة أمور. الأمر الأول أن يكون الداعي إلى الله تبارك وتعالى قدوة طيبة حسنة، لا يكون قوالا بل يكون فعالا، ينظر الناس إلى أعماله أكثر من استماعهم إلى أقواله، فيستفيدون من عمله، يرونه غاديا ورائحا في مسالك الدعوة إلى الله والتمسك بالسنة المطهرة، يرونه دائما متحاشيا الذنوب والمعاصي حتى المشتبهات. لابد أن يكون قدوة طيبة حسنة. والأمر الثاني، لابد أن يكون زاهدا عما في أيدي الناس، لأن الناس يكرهون من يطمع في مالهم. فإذا طمع الداعي في مال المدعو فدعوته مكروهة بغيضة ثقيلة عليه. لابد أن يطهر قلبه ونفسه من الطمع والحرص والشره، وأن يخلص نفسه لله تبارك وتعالى، وأن يطلب أجره من الله. يمكن أن يكون موظفا من جهة من الجهات، هذا أمر آخر. ولقد كان أبو بكر رضي الله تعالى عنه يأخذ من بيت المال، وكان الصحابة رضي الله عنهم يوظفون أيضا، فهذا ليس فيه بأس ولا حرج. ولكن المدعوين الذين يتوجه إليهم بدعوته لا يطمع في مالهم ولا في جاههم ولا في ملكهم ولا في شيء. إذا توجه بالدعوة إلى السلطان أو الملك وظهر منه بوادر طلب الملك والسلطة أو ما يدل على أنه لا يريد إلا علوا في الأرض، فإن الملك والسلطان ينازعه، لأنه رأى أن هذا حريص وأنا حريص فنحن سيان. لابد أن يجرد نفسه من طلب الملك والعلو في الأرض، لا يريد إلا ابتغاء مرضات الله، يريد النصح الملك، يريد نصح السلطان حتى يكون هو منتصحا ومؤتمرا، وأن يكون طيبا وصالحا ومصلحا. فإذا يريد أن يبقى الملك في يده مع صلاحه. أما أن ينازعه الملك، يريد أن يأتي الملك إلي وأنا الذي أستطيع أن أدير دفة البلاد، فهذا يدل على الكبر، يدل على البطر، يدل على أن هذه الدعوة لغرض. وإن كان هذا الشخص مجردا من هذا الغرض، فإن الذي يخاطبه لابد أنه يشعر في قرارة نفسه بأنه ينازعه. كذلك الناس، هذا لا يرجع فقط إلى الملوك والسلاطين والكبراء والأمراء، بل عامة الناس أيضا إذا رأوا الداعي أنه ينازعهم المال، هم حريصون على المال، يكدسونه ويجمعونه، وهذا كذلك نفسه أيضا حريص على المال، يأتي من طريق ويلف ويدور حتى يأخذ على المال. طيب إذن إيش الفرق بينه وبين هذا؟ بس قوال وذاك غير قوال، ولكن لا يبقى هناك فرق، فلا تبقى في النفس حرمة لهذا الداعي. إذن الداعي لابد أن يجرد نفسه من الأغراض والمصالح الشخصية، وأن يأتي إلى الناس المدعوين لا يريد منهم جزاء ولا شكورا ولا مالا ولا جاها ولا منصبا، إنما يريد أداء رسالة الله تبارك وتعالى والدعوة إلى الله عز وجل. ثم إن الداعي عليه أن يعايش المدعوين، أن يعيش مثل عيشتهم. إذا كانوا فقراء، وأكثر الناس الملبين لدعوة الأنبياء فقراء، فيمكنه أن يعيش معهم على الخبز الجاف، على الكسوة القليلة، على الحر الشديد. أما إذا كان يفر من القر ويفر من الحر، فكيف يصبر بعد ذلك على مشاكل أخرى شديدة؟ كيف يصبر؟ قد يكون أمر الدعوة في البرج العاجي،
الإنسان في مكتبه، الإنسان في إدارته ومؤسسته وهو داعي إلى الله تبارك وتعالى. كيف يمكن أن يكون هذا داعي إلى الله تبارك وتعالى ولم يخرج إلى الناس ولم يحتك بهم ولم يعايشهم ولم يساكنهم؟ ولقد قال الله تبارك وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم. إذن لابد أن يصبر الداعي على حياة المدعوين البائسة الشديدة القاسية. سامحونا أيها الدعاة إلى الله لو قلنا إن كثيرا من بلدان آسيا وبلدان إفريقيا أحوج إليكم وإلى مجاهداتكم وصبركم أكثر من هذه البلدان أو من هذه المدن التي فيها الراحة. فيحتاج الداعي أن يخرج إلى أولئك الناس الذين يسرعون بالتلبية لهذه الدعوة إن شاء الله، وهم في أكواخهم الحقيرة، وهم لا يجدون طعاما أو غداء، فإذا وجدوا غداء فلا عشاء، وإذا وجدوا عشاء فلا غداء. لابد أن يصبر الداعي نفسه على معايشة هؤلاء ولو لأيام، وإلا فإنه لا يستطيع أداء دعوته بالقوة وبالتأثير. ثم إن الأمر الرابع، وأريد أن أختصر الكلام وأوجز عليه الحديث، هو أن يكون الداعي يعرف نفسية المخاطبين، يعرف لغتهم، يعرف ثقافتهم، يعرف عقائدهم، يعرف المخلفات والرواسب التي حملوها، يعرف تاريخهم، يعرف سلفهم. هذا مهم جدا. قد يذهب الداعي إلى مجتمع، إلى جهة من الجهات، لا يعرف إلا نفسه ولا يعرف إلا دعوته، فيعرض هذه الدعوة على الناس هكذا بالجهل لحالهم، لأوضاعهم الاجتماعية والاعتقادية والمذهبية وغير ذلك، فقد يثير فتنة. إذن لابد أن يكون متعرفا على الناس ولغتهم بصفة خاصة وأساليبهم أيضا. والله تبارك وتعالى يقول: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. فلا بد للدعاة أن يتدربوا على اللغات العالمية إذا كانوا دعاة عالميين، وعلى اللغات الإقليمية والمحلية إذا كانوا إقليميين ومحليين. لا بد إذن أن يتقنوا هذه اللغات حتى يستطيعوا أن يخاطبوا القوم بلسانهم ولغتهم. ولا بد أن يعرفوا أيضا ما كانوا عليه سابقا ويتعرفوا على أوضاعهم، فقد يمكن أن يوجهوا الدعوة إليهم في أمر هم لا يستطيعونه. إذن هذه هي الأمور المهمة، لو أخذناها بالاعتبار ولو سلكنا سبيلها إن شاء الله لآتت الدعوة الإسلامية ثمارها. والحقيقة أنه الآن أصبح عدد الدعاة كثيرا جدا، وهناك مؤسسات خيرية طيبة صالحة، على رأسها دار الإفتاء وسماحة الشيخ عبد الله بن باز حفظه الله، من الدعاة الصالحين الطيبين الذين عرفهم العالم الإسلامي بإخلاصهم وحميتهم الدينية. فكل ما نرى من انتشار الدعاة من هذه الجهة بصفة خاصة إنما ذلك راجع إلى سماحة الشيخ حفظه الله أولا. بعد الله. أيوة لا شك، يعني بعد الله، وهذا معلوم. بعد الله راجع إلى الشيخ بن باز، ليس مع الله ولا بترك الله تبارك وتعالى. هذه الجهود. وكذلك هناك رابطة العالم الإسلامي والجهات الأخرى أيضا مسؤولة عن تعيين الدعاة إلى الله تبارك وتعالى. ولكن الذي نلاحظه هو أن الدعاة الذين يعينون من هذه المؤسسات والإدارات، وكذلك هناك مؤسسات إسلامية أخرى أيضا، لا نجد عندهم روح أولئك المبشرين بالتنصير
الروح المعنوية بمعنى الجهاد والصبر على الشوك والقتاد ومعايشة الفقراء في الأكواخ والذهاب إلى المناطق البعيدة النائية. لو رحت إلى كيرالا وإلى تاميل نادو وإلى كرناتك فتذهب في الأماكن البعيدة قد لا تجد هناك مسلما داعية ذهب إليها، وتجد النصارى هناك منبثين يقيمون كتاتيبهم ومدارسهم يسهرون عليها ليل نهار، وهم على الباطل ونحن على الحق، ولكننا نريد أن نكسب عن طريق الحق لا غير. أصبحت الدعوة إلى الله تجارة، ليست الدعوة إلى الله تبارك وتعالى حرقة في القلب. إذن لا بد أن يعود الدعاة إلى الله تبارك وتعالى إلى الله أولا وآخرا، أن يخلصوا أنفسهم لله تبارك وتعالى، وأن يتوجهوا بأنفسهم بدلا من أن يقال لهم لقد طلع الفجر فقوموا، لقد حان الحين فادعوا إلى الله، جاء وقت الوظيفة. أبدا، هذه وظيفتي ليلا ونهارا قياما وقعودا وعلى جنوبنا، لا تنفك عنا إطلاقا. فإذا لا بد أن يكون هذه الأموال الطائلة التي تنفق، والله لو كانت هذه الأموال الطائلة تنفق على طائفة أخرى لأقامت الدنيا وأقعدتها. لم تبق مدينة من المدن ولا قارة من القارات إلا ودخلها الإسلام بثقافته ووعيه ومدنيته وحضارته وميزاته الأخرى. ولكن والعياذ بالله أصبحنا نحن كلنا نتاجر بالدعوة إلى الله تبارك وتعالى. أصبحت الدعوة أمرا وظيفيا، أمرا روتينيا، أمرا فيه الرتابة. فلا بد إذن أن نخرج من هذه الروتينية والرتابة، وأن تكون دعوتنا قائمة أصلا على عقيدتنا الداخلية، على عقيدتنا المستقرة في القلب، لا على أننا معينون من الجهة الفلانية. هذا أمر ثاني، أمر يرد. نحن مسؤولون أمام الله تبارك وتعالى أيضا وأمام الناس، ومن لم يشكر الله ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله. فإذا لا بد أن نشكر الناس أيضا الذين يوظفون ويعجنون وينفقون، ولكن لا بد أن نشكر الله تبارك وتعالى أولا وآخرا. وشكر الله عز وجل إنما لا يكون إلا بتحقيق الأعمال وتجسيدها في الواقع. فأيها الإخوة الفضلاء، إنني أخاطب نفسي وإياكم وأقول لها ولكم: اتقوا الله، اتقوا الله في هذه الوظائف، واتقوا الله في هذه الأموال، واتقوا الله تبارك وتعالى في هذه المهمة العظيمة التي قام بها الأنبياء والرسل صلوات الله وسلامه عليهم. فنحن في الحقيقة على دربهم سالكون، وندعو الله تبارك وتعالى أن يجعلنا معهم ويحشرنا في زمرتهم، وأن يجعل باطننا أحسن من ظاهرنا، وأن يحسن نياتنا، وأن يخلص قلوبنا لله تبارك وتعالى، وأن تحيا الدعوة الإسلامية في هذا المجتمع المعاصر بجميع مقوماتها وبجميع التزاماتها وشروطها وبجميع مميزاتها، أن تحيا هذه الدعوة حياة طيبة كريمة، وأن تقوى وتستمر وتثمر وتينع بإذن الله تبارك وتعالى، وأن يأتي اليوم الذي ينصر الله تبارك وتعالى فيه المسلمين في سائر العالم، وما ذلك على الله بعزيز. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وبعد أيها الإخوة، بعد أن وضع كل مسلم أمام مسؤولياته وكما سمعنا، وأنه ينبغي دائما وأبدا وفي كل وقت وحين أن يكون شعار المسلم وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى، ما علينا بعد ذلك إلا أن ننطلق إلى العمل بهمة ونشاط وإخلاص لله وتجرد له. وإذا كان قد انتهى الجزء الأول من هذه المحاضرة، فإننا ننتقل إلى الجزء الثاني منها. والواقع أن هناك سؤال من أحد الإخوة قال فيه:
إلى فضيلة الداعي أبدأ بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نريد من حضرتك أن تبين لنا كيف يمكن لفتاة أو زوجة أن تكون داعية من نفس جنسها، ولك من جزيل الشكر. مش أسئلة يا جماعة. أيها الأخ الكريم، إن الدعوة الإسلامية واجبة على الذكر والأنثى، على المسلمين والمسلمات، فالمسلمات أيضا داعيات إلى الله تبارك وتعالى، والشروط والالتزامات التي تجب على الذكر على الرجل المسلم هي كذلك تجب على المرأة المسلمة. وهناك شروط أخرى تختص بالنساء، وأحكام النساء معلومة في الفقه الإسلامي، فمراعاة مع هذه الأحكام الإسلامية في حجاب النساء وفي تسترهن وما يتعلق باحتشامهن وغير ذلك، لابد أن يكون داعيات إلى الله تبارك وتعالى، وأن يشتغلن بهذه المهمة فيما بين النساء المسلمات بصفة خاصة وغير المسلمات أيضا، لأن هذه الدعوة لسائر الناس، فهذه الدعوة لا يقوم بها الرجال فقط بل تقوم بها النساء أيضا، وهي واجبة عليهن كذلك. سؤال آخر من أحد الإخوة يقول فيه: ما هي دعوة جمعية شباب الإسلام وإنجازاتها؟ والله يعني هذه الجمعية أقيمت هناك في الهند، وبخاصة في ندوة العلماء وما يتبعها من الفروع وبعض المدارس الأخرى أيضا بين طلابها وطلاب الكليات والجامعات العصرية، لعدة أمور، منها أن يعرض الإسلام أمام الجماهير عرضا نقيا صافيا وعرضا شاملا، فإن كثيرا من الناس قصروا الإسلام على جانب العبادات فقط ولا يهتمون بالجوانب الأخرى الإسلامية، فلا بد إذن أن تكون الدعوة إلى الإسلام دعوة شاملة، إلى الإسلام الشامل الكامل. ثم كذلك إن هناك الحركات والمنظمات والجماعات كثيرة، ولكن قد تكون بينهم خلافات ونزاعات، ولا بد من ردم هذا الخليج والفجوة الواقعة بين هذه الحركات والجماعات، كذلك بين الجامعات والمدارس الإسلامية. فأريد عن طريق هذه الجمعية أن يكون هناك الرصيف الواحد الذي يجمع طلاب هذه المدارس والجامعات الإسلامية، وأن يشاركوا في أعماله ونشاطاته بطرح الانتماءات الكثيرة والتعصب لها، بل أن يكونوا إخوة مسلمين متحابين في الله. كذلك الاعتناء بدروس القرآن الكريم، لأن الأمة الهندية بصفة خاصة الجماهير منهم بعيدون عن كتاب الله تبارك وتعالى وفهمه، والجهل عام شامل، فإذا لا بد من نشر حلقات دروس القرآن الكريم في المساجد حتى يعرف الناس بكلام الله تبارك وتعالى وما هي مخاطبة الله عز وجل للناس، يتعرفوا على ذلك مباشرة. كذلك أيضا الكتاب الإسلامي، الكتب الإسلامية الصحيحة النقية لا بد أن تنشر بين الناس، فقد يؤلف المؤلف كتابا طيبا يبقى في المكتبة، إذا لا بد أن يكون هناك شباب وطلاب يقومون بتوزيع هذه الكتب وإيصالها إلى الناس القراء المثقفين ممن يريدون القراءة ولكنهم لا يعرفون عن الإسلام إلا القليل، لا سيما من أساتذة الجامعات العصرية ومن طلابها عندنا، فقد تأثروا بالهندوكية وقد يتأثرون بالوثنية وبالبدع والخرافات الكثيرة، يحتاجون إلى تنقية عقولهم من الشوائب التي تصيب الإسلام. أيضا هذه الجمعية إنما تعتني بنشاطات أخرى كذلك، وهذه النشاطات كلها قد نشرناها في نشرة صغيرة باسم نشرة تعريفية بجمعية شباب الإسلام للهند، فيمكن للإخوة الفضلاء أن يطلعوا على هذه النشرة، ولعلها تكون موجودة عند بعضكم، لا سيما الأخ نظام الدين لعل